سلام. الفيلم كيبدا مع هاد الارنب اللي سميتو بيتر، ذكي بزاف وطايق في راسو اكتر من القياس. والاول ديال الفيلم كنعرفوا باللي بيتر فاش كان صغير كان عايش حياه بسيطه وعاديه بزاف مع باباه وماما وخوتو ثلاثه التوأم. والمصدر الاساسي ديال الماكله عندهم هي الخضره اللي كانت في الارض اللي قدام دارهم. ولكن لسوء الحظ ديك الارض واحد الراجل شرير سميتو ماكريغر استولى عليها ودار واحد السور كبير باش ما يبقى حتى شي واحد يهز ليه شي حاجه من الارض ديالو. الشيء اللي خلى الاب ديال بيتر يبقى يدخل بالتخبيه الارض ديالو باش يقدر يعيش ولادو، وغير دخل المزرعه وهو يحصلو وقتلو. والكارثه الكبيره هي مراتو شداتو طيباتو العشاء باش يتزردوا به، وما بقى من الذكرى ديال باباهم والو من غير القميجه اللي ولا كيلبسها ديما بيتر، وولا حاقد عليه وكيتسنى غير الفرصه باش ينتقم منه. وخصوصا حتى مامات بيتر ماتت بسببه، والانتقام ديالهم هو يتفق هو وخوتو وواحد صاحبهم باش يبقاو يسرقوا ليه الخضره اللي كيزرع كل نهار بلا ما يحس. ايوا واحد المره بيتر كتر على راسو وهو يحصلو ماكريغر حيت كيسرق كل ساعه، ويلا بغى يضربوه وهو يهرب، والقميجه ديال باباه بقات واحله عليه تما. وفي اخر لحظه قبل ما يموت وهي تجي واحد البنت وهي تعتقو وسميتها بي، وهاد بير الصامه وعزيزين عليها الارانب وديما كترد لهم البال وكتوكلهم حيت عرفت اشنو وقع لبابات بيتر وماما، واخا هما كيفهموها اشنو كتقول ولكن هي ما كتفهم والو. ايوا بيتر ما تسرطاتش ليه تبقى القميجه ديال بابا عند ماكريغر، قرر يرجع بوحدو باش يرجعها، ولكن حصلو عاوتاني هو يشدو من بعد علقو من ودنيه ومن الزهر ديالو. ماكريغر تبدل ليه اللون ديال وجهه والنفس تقطع ليه وهو يطيح في الارض، وبيتر قاسو في عينيه ومنين ما رمش تاكد باللي مات وفرح بزاف، وهو يدير واحد الحفله وعيط على كاع الحيوانات اللي قراب ليه، وبداو كياكلوا في الخضره اللي في المزرعه. وماشي غير هكاك، ورثو ليه حتى دارو وداروا فيها ما بغاو وبقاو كيحتفلوا نهار كامل. ومن الاخر بيتر حقق الحلم ديالو وانتقم من ماكريغر حيت قتل ليه باباه. وفي الجهه الاخرى كيبان لنا توماس ولد خو ماكريغر خدام في واحد المعرض كبير ديال الاطفال، والحلم ديالو يترقى في الخدمه ديالو، واخا هكا قلبه ميت حيت منين عرف باللي عمو مات ما تسوقش ليه، وفي الخدمه ديالو كيحظي ادق التفاصيل ومعياش الخدامه تما في العذاب حيت كيبغي الخدمه تكون متقونه، ولكن ما عندوش الزهر. واحد اخر اللي خدا الترقيه بلاصتو، وماشي حيت خدام مزيان لا ولكن حيت توسط ليه شي واحد اخر، الشيء اللي خلاه يتعصب واللي لقى قدامه كيهرسو حتى جرات عليه المديره. ايوا فاش رجع لدارو دق عليه واحد وقال ليه وقع لي هاد الوراق عافاك حيت ورثتي واحد المزرعه ديال عمك وهي نفسها اللي كاين فيها بيتر. وهو يمشي كيجري للمزرعه باش يشوف الورث ديالو، ومنين دخل تصدم من ديك الروينه اللي لقى فيها الدار، وغير حسوا به الحيوانات وكل واحد تخبى فيهم في بلاصه، ولكن واحد فيهم تخبى حداه. ومنين حيد ليه الغدا لقى واحد الحلوف وبداو غير كيغوط، وكاع الحيوانات هربوا كيجروا برا وهو كيضرب فيهم. ايوا النهار الثاني توماس عرى على كتافو وهو يبدا ينقي ديك الروينه كامله وخلى الدار كتشعل، وماشي غير هكاك سد الباب واي حفره يقدروا يدخلوا منها الحيوانات وهما غير كيشوفوا فيه. وبي منين عرفات شي حد سكن جديد في المزرعه مشات باش تعرف عليه وبداو كيهضروا، وما قالش ليها باللي كيكره الارانب بحال عمو باش ما تخاصمش معاه. ايوا بيتر ماشي من العاجزين قرر باش يدخل المزرعه واخا خوتو قالوا ليه لا وياك، ولكن تسلت ودخل ليها، وداكشي مناش خاف طاحوا فيه. حصلهم توماس وهو يشد صاحبه وهو يحطو في الطوموبيل باش يلوحوا في البحر، وهو يمشي بيتر وخوتو باش يعتقوه. واخت بيتر مشات كتحط رجليها في ودنيه باش تلفو، وبيتر مشى خسر الطوموبيل باش يوقفوا، ونجحات لهم الخطه وعتقوا صاحبهم. وتوماس حس بالشمته وهو يمشي يشري شي العاب ناريه باش يقتلهم. نفس الوقت شاف بي وهي تعرض عليه لدارها وهو يشوف اللوحه اللي رسمات وقالت ليه باللي هذه ارض الارانب وحنا اللي هجمنا عليهم، وهما كيدافعوا غير على راسهم. وبيتر ما عجبوش الحال شي حد يهضر مع بي وقرر باش ينتقم منه. ايوا ناضوا تقاتلوا على 4 المراحل. المرحله الاولى بداو مدابزين باليدين والرجلين وغير كتدخل عندهم بي كيديروا راسهم حباب، وصحابو غير كتمشي كيرجعوا عاوتاني مدابزين وغير كترجع تدخل عاوتاني كيرجعوا حباب. والمرحله الثانيه بيتر وخوتو حطوا ليه مصياده باش يعذبوه مزيان. والمرحله الثالثه توماس حط السلوكه ديال الضو باش اللي دخل فيهم يضربوا الضو، ولكن بيتر ذكي وعاقبه ويرجع الضو للدار نيت وهو اللي ولا كيضربوا الضو واي حاجه قاسها كتنزل عليه. ايوا اخر مرحله استغلوا بي كدوي معاه وبداو كينزلوا عليه بالحجر وهي ما شافت والو، صافي طلع عليه الدم وهو يجيب الالعاب الناريه وبدا نازل عليهم بالقنبول، وغير سمعت بدوك الاصوات قال لها غير تخيلتي ما كاين والو. ايوا بيتر باش يجبد ليه الصداع مزيان فجر الشجره فين كيعيش وهي طيح على الدار ديالو
ديال بي وهي تخاصم معاه وما بقاتش كدوي معاه، وحاول يشرح لها بلي بيتر اللي فجر الشجره ولكن ما صدقاتوش وقالت لي هذاك بريء ما يقدرش يدير شي حاجه بحال هكا. وهي تقرر باش تمشي تسافر، وحتى هو قرر يبيع المزرعه ورجع كيقلب على خدمه. وبيتر حس بالذنب وخصوصا كانت عزيزه عليه بي وما قدرش يصدق باللي غادي تمشي وتخليه، وهو يمشي عند توماس باش يطلب منه السماحه وهو غير شافو بدا كيضرب فيه وقال ليه باللي بي غادي تمشي تسافر وخاصك ضروري تحبسها. وهما يمشيو عندها وطلب منها توماس السماحه، وحتى بيتر باش يبين لها باللي حتى هو غلط بدا كيورك على جهاز التحكم باش تفهم باللي هو اللي فجر الشجره، وهو يحط راسو على راسها وفهمات باللي بغى يعتذر منها وهي تسمح ليه. وفي الاخر رجعوا حباب وقرروا يعيشوا كاملين في نفس الارض، وهنا كيسالي الفيلم.